الفرق بين الهروب والفرار. الهروب هو الابتعاد عن أحد أو حالة ما أو حصار ما بسابق إصرار وعزم وتفكير، فهو فعل متعمد يقوم به فاعله بالتدبير له وأخذ قرار لفعله، وقد لا يكون مصحوبا بخوف أو مصحوبا به، وهو فعل ذو زمن ممتد. وقد جاءت لفظة الهرب في القرآن الكريم بسورة الجن: وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا. And we think that we cannot escape from the punishment of Allah in the earth, nor we can escape from the punishment by flight. أما الفرار فهو الابتعاد الفوري اللحظي عن شيء يسبب فزعا وخوفا للكائن الحي المتحرك، وليس يسبقه تخطيط ولا إصرار، وإنما هو رد فعل لحظي تحركه غريزة الإنسان للنجاة، ودوما يكون مصحوبا بالخوف والهلع من الشيء الذي يفر منه. وفي قوله تعالى: كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة، وأيضا لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا. فالفرار لحظي وتلقائي ومرتبط بالخوف.